اهلا بيكم. معاكم مطبخ فوفا. النهارده جايه اقدم لكم طريقه عمل كوكتيل فواكه بطريقه سهله جدا وبسيطه زي بتاع الكافيهات واحلى كمان. يلا نبدا الفيديو ونقول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا عندي مجموعه من الفواكه، فراوله وبرتقال وموز، وعندي كيوي، وعندي عصير فراوله تقيل وعصير مانجا. محضره عندي بوله هبتدي انزل فيها مجموعه الفواكه. لو حابه تزودي اي نوع من الفاكهه هيبقى حلو قوي. نزلت بقطع الكيوي مقطعه قطع صغيره. هجيب عندي 4 معالق من عصير المانجا و4 معالق من عصير الفراولة. والعصير هنا لازم يكون مركز، يكون تقيل ما يكونش خفيف. هقلبهم مع بعض بالشكل ده. حضر عندي الكوبايات اللي هبتدي اقدم فيها. هاخد في حدود معلقتين او 3 معالق من الفواكه نزلت بيها في الكوباية، وبعد كده هنزل بربع كوباية من عصير المانجا، وهكمل باقي قطع الكوكتيل. هجيب عندي الكيوي هظبطه كده بحيث يكون مدي شكل في الكوباية مع قطع الفراولة، وهنزل بمعلقة كمان من الفواكه مع ربع كوباية من عصير الفراولة التقيل. هكمل كده طبقات لحد اخر الكوباية. نزلت اخر حاجة بطبقة من المانجا. هجيب عندي بقى قطع الكيوي والفراولة، هبتدي ازين بيها وش الكوباية بالشكل ده كده. طبعا معاكي قناة مطبخ فوفا، لو اول مرة تشوفيني يلا اشتركي عندي وفعلي الجرس علشان كل جديد يوصلك باذن الله من وصفاتي. زي ما انت شايفة كده طالع ما شاء الله عليه. هعمل واحدة كمان، طريقته سهلة جدا وبسيطة، هينجز معاكي جدا لما يكون عندك اي ضيف. بجد بيبقى طعمه خطير. انت لو هتجيبي الكوباية دي من اي كافيه او مطعم بره بتبقى بمبلغ، هتعمليه في البيت هيوفر جدا معاكي. ممكن تزودي الكمية على حسب الضيوف اللي عندك. زي ما انت شايفة بالشكل ده، شكله حلو قوي يفتح النفس. طريقته سهلة جدا وبسيطة، ومجموعة الفواكه ديت فيها قيمة غذائية عالية جدا. الكيوي هنا بيقوي جهاز المناعة، مهم جدا للأطفال. طريقته سهلة خالص زي ما انت شايفة بالشكل ده. هكمل باقي كوبايات الكوكتيل اللي عندي زي ما انت شايفة كده. الكوباية التانية خلصت على طول، ما بياخدش وقت خالص في التقديم. شكلها بجد روعة، تناسق الالوان ما شاء الله عليه. زي ما انت شايفة كده انا خلصت عندي كل الكوكتيل، طالع ما شاء الله شكله يفتح النفس. بص قطعة الكيوي في نص الكوباية مديها شكل حلو قوي. الالوان مع بعضها تفتح النفس. طريقته سهلة، لو عجبتك يلا اعمليه. متنسيش اللايك والاشتراك في القناة عشان كل جديد يوصلك، والف هنا وشفا. باي باي.